الملون اللي بياكل تمر. لا ما بعرف، عندنا نحن في biodiversity. هلا بخبركم عن ما حكينا عن biodiversity يلي so هيدا ال art الوطوي، وحدا من ال artists اجى لهون وحط ال sound. Please اطلعوا اسمعوا ال headphone. اجى عامل مثل soundscape للروشه، ففايت على المغارة وبتسمعوا صوت الوطوي. كمان اخذ حط الميكروفون بقلب الصخر، في crack، هو ال crack عم يمشي، كمان حط صوت. اطلعوا اسمعوا هلا، سامعين؟ شايفين اللوحة الصوت؟ اكيد صاروا يكرهوا صوتي لانه كل مرة بيجي حافظين صوتك، حافظين صوتك.